بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كبجنتنتا إيتنتنتا السنة بالله أنتا أمته ينني كافو مجوجتين أنتا مسلمشت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله هنتنين درسين لأننا نومي فروض الغسل ينو فسليت هكا فسلي عزين لأنن علي عليها أسسائي توكت علي أنو منشو وينشو تقبوئي توكت كتوكتا وينشب منشي آلتت وينشتب منشو آلتت حتى آلتو غوري فرض إكوئيت إكون سنة إكوئيت آلتت إكابا إيها إهس لأنني تنمك يا إكام وينشنن قوارج فقونك تيس كبرني درسين وينشنن ميها إهانو إن شاء الله ولد نوم علي لأنني فرض إكات أواكت جمرسي ونيتهس حتى إن نيتين نقول اتقنتا علي لأنو منشي وينشو قبويت أواكاي لمكيهو علي لأنو وقتي واقو ما بيتشو إليسو فرضايهس علي يو أرزت علي يو إمومي ما بيتشو إلانو أينتين آلو فرضايهسيتي لأنني هدوميها إكنيا كبرينغا وينشناميه إسي ألين دقو يونت أو واعلم أنه يجب نقد الضفائر ما تمنشت فرضا إكو آلتت آلتن هتي آلتو سي آلتت إكوتا ددوئي مومي ترنيا إكوها وآغي چباها إكورا دجو قداجة إهسيتها إن لم يصل الماء إلى باطنها هكا ددتو آزي و آغانو بأيها إكوكتي دجو قداجة إهنا ولا يجب هيرو قداجة إهنا با إن وصل و علي علتا وقتي كان ددو إموميش آزيس إلا آغانوها إكورا هكا مومي هيرو قداجة إهنا سبا وحديث أم سلمة رضي الله عنها أم سلمة مؤمن نعمة إكوئيت مغنو إيتوسي حديث إسيه وهو في صحيح مسلم إمام مسلمي كتابين يوئيكو حديث مسلمي إنه كتابين قلت يميتا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كو مغني سوق مانچو ينسا إني امرأة أشد ضفر رأسي أني ممئ دامتاني أفأنقضه لغسل الجنابة جنابة أعلمي وقتي تنعلتوتا دجو يو اندويت سيدنا عليه الصلاة والسلام تأمتو وقتي قال يم سيدنا عليه الصلاة والسلام إنما يكفيك أن تحثي على رأسك 3 حثيات ساسي هولتا هولتك ناچوتا بلانكك دنتانتيه إهانه يمس يما ايتو ساسي هولتا بلانكك دنتونتي أني اترون ثم تفيضي عليه الماء فتطهرين و علينكس دنتانتي
بابا أتكناچوت وو آغانوغا أتي دونتانتي ساسي هولوتا دونتونتي أني ساسي هولوتا بولانغا أتونتي أني زكيني وعلينكس دونتانتي وو مباس إيلوتا يما حديث يو إبيتشيها ماتي منشوت علي سألتا وقتي فرضا إكو أعلتا وقتي تألتو سي أعلتو تكوت علينكس يوئي لورا حدثي كيسا أعلتو تكوتا مومو سيكو ددوئيه دفوي موها إيه سببان وآزي آغي چنوها إيه باج وآغو كمي إيه إكوچي هيرو سيقداجا إيهو لليسانوا إيهوس كم بيچون دقيون. هذا الحديث كحديث ميتاس محمول على ما إذا كان الشعر خفيفا كحديث علي علتانتي وقتي هيرتوتي ساسي هولوتي إكاه يمسيه كحديث فسر منوه إذا كان الشعر خفيفا مومو شول إكو وقتيتي قاچو إكي كناچوت دديتوس وآغو كمتابعيها إكو وقتيت كو حديثو أسسيسانوه ساسي هولو بيتشا إكا ينوها أفسيسانوه مومو شول إكي وآغي چنوها إكو وقتيتي يت علماء بيتشو أتاس كان حديثيها. والشد لا يمنع من وصول الماء إليه وإلو كمان وإكو وقتيتي إلى البشرة جميعا مومي بيتشوها اتقونتا علي غوغي بيتشوها وإلو كمان وإعينتي إكور بيتشايد كان حديثين السنامي كابغانا مومو دفع إكي كراچوت وآزي آغي چنو بأيها إكو وقتي هيرين لوهاني وو علي غوغي بيچو أرزت أباس إلا نو بأيها أينتي إكوچ دديما مومو وآغي چو كمانوها إكو وقتي هيرو قداجة يوسي إلا اللي سنوها كان أينتين حقيقة مغانو هذا غانو وقان كنن علي ألو منيها قداجة إكا تواكتا لأنني متمنشت موموسي دفوي موا إكي دادو وقتي وآزي آغسانو بأيه إكو وقتي هيروسي واجبي إهوس قداجة إهوس دنگه قيون. وأما البشرة غوغا إنو وآلنامي وقتي وغوغا إلريتا إلو يوسي يو وهي الجلد غوغهان فيجب غسل ما ظهر منها هكان غوغيج للنو بيچو إلتايا هورس و إليوس حتى ما ظهر من سماخي الأذنين لم مچاكاج متمنچ مدين لانو وقت إلت آغا بيچو إلريتا لوهان يوسيهو قطعا قرط أينتينا هكان عليني غوري غوغايو وو إلو تغبا يوسي حال ينوهو مچاكتا آزي إلريتا إلين لأنو وقتي إلتا بيچو إلاتي. والشقوق في البدن اتقونت عليهم في التأو بيچاكت جيني أقودا يكوني اتقونت اللي آبيچو إلريتاتو. وكذا يجب غسل ما تحت القلفة تركمين ما سبأيه هكانيش آزيس تركمين ما بأيهانيش آزيس إلريت آتلو قدا جهانا. وكذا ما ظهر من أنف المجدوع سنس مرتئيه جيجرو إليانس سنم مرتئيه يوهان إلت لآبيتشو إلريت أنقد إلتابيتشو إلريتا وو آزي آغانوغ أفنسكنا چوتا آتلو يوسيو. وكذا ما يبدو من الثيب إذا قعدت لقضاء الحاجة
أجس دقائد أفولتا وقتي للنو أليس شما بيتشو يوهان اللي تيلتا بيتشو إلا آلوه التقونت قدا جاءهنا goga wuu illus giddaa jahaan yeenani kaan agudano kan aynatiin ali aadhanu manchu way ali aadhitaa manchut mummihaa alihaa wuu illanu aynatiin aadhu giddaaja ihusiit ali aadhinaammi waqti giddaaja ikkaa xawaakkata walladhani kaballadhnoonsaa hoyo kannii qaxxalli yoo ihungaa فصل شروط الوضوء 10 ينهن وضوء شرطا لنامي هن كفصلا ققچو فولو چنومي ني زكين لنامي هنو قيرتونا نغر فانقل بيتشوم لأنني نوميو عليها لأنو منج عليها لأنو وقتي عليها لتا منشت عليها لتا وقتي وينشو قبا يسط أواكتات إكان دكس سيبا وقتي آلتوت إكاوا عينتيتي لأني أورين سوميو فولوچنومي أني زكين إنغتيس كينساميو فصل شروط الوضوء 10 وضوء سيراكت تونهاني ينوها لنامي شرطيو متوريتشيا وي مقبأ يسيرتشيا هكو شرط وي مبابكان هكوريتش وي ما هي أتالا نباي كوريتشيت كنيا وضوء إن وضوء أيوت ويمقبأ يسط أواكت تنهانه شروط الوضوء تنقسم إلى 3 أقسام كان ينن وكان كان لأنه قبأ يو شروطي النوكتي متوينتي يوهوغس شرط ما تسمتي بتأنوا يهسي وكان كان لأنه قامئهن إكا وضوئي حسيسات أواكت تنو شرط أكتا لأنه بريتا شرطة نرجو قومكسن وضوء شرطاكت إلى 3 أقسام سسبيتشو بها منوائه سيته لا نعم الأول ونيو شروط الوجوب وضوء فرضائه ومقبأ يسيرا ونيو سسب بينكم منه الثاني لمكيو شروط الصحة السنومي وضوء لكا إكو وضوء طما إكو وضوء عبادة السيسانوا إكو ويما إكو وضوء إهوتا ويمو قبأ يتواكتا أيوهان لمكيو الثالث سكيونغا شروط الوجوب والصحة معا كو السنامي وضوء طما وضوءها إهوت وضوء قوسينغا قداجة إهوتا ويمو قبأ يتواكا شرطين أمي وتسصب بيانتا والمراد بشروط الوجوب وضوء فرضهان قداجهان ينوم هكا فرض إهوتا منشي ألين قداجة إهوتا ومقبأ نسا مسفرتاكتا ينوميه شروط التي توجب على المكلفين أن يتوضؤوا وسما إدمي فلتوي مني ألين ويمو قبوئت أواكتها وسما إدميج فلتو إكوي مني ألين ميان تأك لبا وضوء قداجة إهوتا ويمو قبوئت أواكتها أيهان بحيث إذا فقدت هذه الشروط كان شرط أكاج كان سيراكاي ما تسوين تنام فقوي كانتا كوضوء أو بعضها وإن كان سيراكاج ما تسا فقوي كانتا
لم يجب الوضوء وضوء كون قداجة إكوبا إهانا وضوئي شرطاكت ساسو هاينن مجمرين كو وضوء قداجة إهوت ويمو قبئيوت أواكت هايناني وسما إدميج فلتو إكو منيها وضوء قداجة إهوتا ويمو قبئيو إتت أواكا يوهنه كانت أواكا ماتو تأيو إكو كانيتا وضوءكم وضوء إهبهاني يويتي أبسسانوه والمراد بشروط الصحة وضوئها شرطاك يوسيكو شرطاك سسوب بهانتا ينن وضوء لكيكو وضوء فيئكو وضوء إهوتا ويمقبع شرطينا الشروط التي لا تصح الوضوء بدونها وضوء السوء كانيتا كان شرطاك بيلوكو شرطاك وينتنان وضوء السيمني وضوء فيا وضوء إهانو بإلكيتا كانوا تسموه وضوء فيمات وضوء إهوتا ويمو يوسا سيراكاتا يناني كان أقدنها والمراد بشروط الوضوء والصحة معا وضوء كون طما وضوء إهوت ويما وضوء إهوت هسيسا شرطاك سصوب بينكم مهنيج سكيه حسموه يوهان وضوء فيا إهوتا اتقون تنغا وجبوها إهوتا الشروط التي إذا فقد منها شرط ما تشرطه هوغنتوغتي فإن الوضوء لا يجب ولا يصح وضوءكم فيها بئه السوء إقانيتا ويأتو إقانيتا وضوء سي فيها با وضوء ألينكسي قداجة إكوس بئها طوايا كو سيراك وينتبه بكان كنية كان اينتين شرطين أمي وقتي شرط حصب بهم متو وضوء لك إهوتا تقول تفيا وضوء إهوتا وجبوتا قداجة إهوتا حسسانوان متو لكوسين كان تونو شرطيتشن متو لكوس بيتشا وضوء فيا إهو بيتشا حسسانو شرطيو كان أزمت تبقى هو كم إهانها كان ملل ندقو يون بيتشاد مها إهون جن كم بيتشون ولا أموت حسموت أو وضوئي شرطاكت وضوئي سيراكت تونهاني أما من شروط الوضوء هكا تونت أواكات ما تنكس الإسلام مسلمي يهانا ما تمنج مسلمي بكان وضوء علينكس قد جاءنا بها فإن الوضوء عبادة يفتقر إلى نية وضوء وانت أنت قاقسي فصلان لا نوم وضوء قد جاء يهس مغانو الزجوت زازي يهس إسيهان قد تقول قاقسي قد جاء كيوسيقا لا نهنقوم كو وضوء فرض إكو بيتشيها فإن الوضوء عبادة قوسين عبادة إكو بيتشيها يفتقر إلى نية كسائر العبادة حتى العبادة ولا عبادة نية سساسيها إكو بيتشيها لذا لا يصح وضوء الكافر كافر وضوء السوكاريت وضوء إهنبا فإن الوضوء عبادة يفتقر إلى نية كسائر العبادة لذا لا يصح وضوء الكافر كافر وضوء إهنبا ولا يجب عليه كافر ألين وضوء السوكاريتا وضوء إهنبا ولا يجب عليه وضوء قداجون يوسبا إلا بعد الإسلام إسلامني آزي آج إسلام إكواني يزكونيت وضوء قداجة ينسي لأنه ليس من أهلها وضوء من إكو بيتش وضوء عليك سي قداجها إكو سبئيه أسيو إكاريتها وضوء إهانو بايا كنية وضوئيها توني سيراك ويمو يوسها النؤوتي مجمرسينكو مسلمي إيهانا لمكيو التمييز مللين دقوهان واسمه إدماج فلهانا من شروط الوضوء التمييز وضوء سيراكاج متوس مللين دقو فلا يجب الوضوء على من لم يبلغ الحلم واسمه إدماج فلبا مني ألين مئات إكولبا وضوء قد جاء سواء كان ذكرا أو أنثى مئاتا إكولبايا
لقوله صلى الله عليه وسلم سيدنا عليه الصلاة والسلام يما بيتشيها رفع القلم عن ثلاث سسما ناكاج قلمت أوريتو كتب منوبا التوريج أو أوريج كتب منوبا قلمت أوريتو يما كيو يما عن النائم قشو منجج قشو منج قشو هالين توأيو كانت متوريجسي كتب منوبا قلم كيو يسيج حتى يستيقظ بقتيل وعن الصبي يما سيدنا عليه الصلاة والسلام سبيتشي سبايكو أوسوتشا وسما إدمج فلتو باي أوسوتشا مللت دقو باي أوسواليتشي قلمك أو حتى يحتلم وسما إدمج فلوت إيلايم وعن المجنون أكلست إجسي منيتشي اتقون تقلمك أو حتى يعقل أكلسي بيتش فانقلو تإيلا أكلست إجسيها قوسي تإيلا قلمك كان سسومنيش كيو يما بيتشي ماتو منجو أوسما إدميش فلوها إهيوس ودوس تما ودوء إهوتايا سيدنا عليه الصلاة والسلام ماتو منجو ودوس تما ودوء إهوتا أوسما إدميش فلوها ملل دقوها إهيوسي ينني كحديث دكتنيتها وعن المجنون حتى يعقل بلست يجسمن ويعقلس تيجسمن أقلسي بفنقلوت إلا على مكة يويما كحديث مسكرهن متمنشيا وضوء ثم وضوء أيهوت أوسما إدمج فلو يوسيها إهوسيا كنيا وضوء شرطاكاج تونيج ويمقبأ يسهن نوچ يوهان لمكسينكو أوسما إدميج فلوهانيو ولكن يصح وضوء غير البالغ أوسما إدميج فلوهان أوسيتش أسئي وضوء بقى أنو قبس جين وضوء سيما تما وضوء أيوت ويما وضوء أيوتا أوسما فلو يوس أوسمتي علين كسكي أو بأيبيتشيها قداجو يوسي بأي شرطها بيلو كو شرطو ويمبا بكان وضوء قداجا إكوسي بأيوهم ملليسانو بيلو وضوء السوكاني وضوء بقانو بيو أبسيسانو با كنيا واسما إدميج فلو وضوء شرطا كاج متواسي يوي كم بيچون أفيون نهويا لمكي هنا سكيو والنقاء عن الحيض والنفاس حيضيج نفاسيج تلالوهان ينوهان كان قتل يو إدرسين لناميها إهانو كنيا كورن درس كنين أوران قتلنو كان درسين وضوء شرطا كلت ناميها النون لمسلت نمني إترون سكيه لناميها النين دكمت إلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.